السلام عليكم جمهورنا العراقي الاصيل، hard luck هاي المباراة. يعني الجولشي مو مستواه نزل، يعني لو باقي حسنيا احسن وافضل. لياقه البدنية وينها؟ عباس عطيه، ليث حسين، قصي هاشم. يعني احنا نعتب عليكم كلكم. المنتخب تدمر صعود لك. لو اقول للمنتخب السعودي تستاهل، اقول له الف مبروك. بس ما يستاهل. بس والله ما يستاهل. جدو، شنو الجول الثاني؟ شنو الجول هسه الثاني؟ نحكي لك من المباراة الأولى، يعني أول شوط صح لعبوا السعودية، لعب يعني لعب مستوى متوسط. متوسط اثنيناتهم، اي. ثاني شوط احنا لعبنا كم فرصة، يعني هم يعني راحت انهدرت بدون معنى. بدون معنى. يعني الواعب هاي الكرة العالية ليش يضربوها؟ يلعب كرات أرضية. زين، جبنا الجولين والحمد لله والشكر. الحمد لله والشكر. والحكم نطانا ضربة اظن. حرة. ضربة حرة. حرة، مباشرة. إيه، حرة، إيه. اخير دقيقة. إيه. يعني هاي ما ننتهز الفرصة مالتها. ما تقدر. يعني ضربناها. وين؟ هيك هيك ضربناها. لياقه ماكو، لياقه ماكو. ادري لياقة ماكو. زين، الشوط الثالث الاضافي روحنا طوبة. الشوط الثاني ايضا ريحنا، راحت طوبة. هاي راح كلها راحت. زين، هسه صار ضربات الجزاء اللاعب الجوتشي مو مستوى. مو مستوى اللاعب كرة القدم. اول ما ضرب هذا اللاعب عندنا ضرب كوني، يعني ياخذ شلون يعرف يضربها بفن، يضربها بعقل، مو يضربها بعشوائي. لياقه ماكو، لياقه اجى ماكو. وصدها. هو ما هذه، وبعدين هم خلف الله على لاعب رابعنا جابوا طوبات يعني، وبعدين صد طوبه، وبعدين قلنا والله احنا راح نفوز، ماكو غيرها، وما بتبقى. بعدين هم نضيع كره واحده، كرة يعني كرة يعني بحق الجول. هم روحناها، هم هدرناها، اي. بعدين حتى نفس السعوديين مو مصدقين يوصلون. مو ذاك المنتخب. يعني يوصلون مو ذاك المنتخب. لكاس العالم. يعني والله هم مو مصدقين. اي والله. يعني منهم كانوا هم اثنين تراجعوا، تراجعوا. نفسهم وتراجعوا، والفوز يعني بحلقنا، هيك اقول لك. وبعدين هيك راحت. يعني اسال من دا احكي بعد صعب. الله يساعدك. لا والله العظيم. والله الله يساعدك. حكي ما اعرف احكي. الله يساعدك. شو يسوي؟ تحية لكم جمهورنا العراقي، هذا يرى احد الجماهير العراقية. احنا نقول hard luck لكم، بس وين اللياقة البدنية؟ وين هاي المشاكل اللي صارت؟ يعني المنتخب ما عنده. انا من اول مباراة عتبت وحكيت وقلت لا حد يزعل من عندنا. منتخب مو مستوى، منتخب كله مجاملات، منتخب كله بالواسطات. انا ما اريد احكي الرايح والجاي، واقول شكرا لليث حسين، شكرا لعباس عطية، شكرا لقصي هاشم، وشكرا لحسين البيضاني. الباحة منزل حاط احمد كنكن، هذول على مود الفلوس يشجعون المنتخب. فلس احمر احنا ما داخل بجيبنا، وداعمين للمنتخب العراقي. والله ما نريد فلوس، المريد اسم العراق يصعد عالي. حاط كنكن يقول له مهدي مع السلامة. مهدي يا احمد كنكن يشرفك ويشرف كل واحد ضد كل واحد كل العراق. مهدي مدرب كبير ونحطه على راسنا. ما عندنا اي واحد، ما عنده هاي رايه الله اكبر. بس والله ما علي باي واحد، لا كنكن ولا مهدي، بس مهدي يبقى مشجع كبير للمنتخب العراقي. ما طول يلزم اسم الحشد، العلم الحشد، يكفيه فخر. طب يكفيه فخر، طب بعلم الحشد المقدس يكفيه فخر وما طببوه. وتحية للمشجع العراقي مهدي. وعتبنا على حسن البيضاني وبعض اكو بعض نتبع الاتحاد العراقي، نقول له اكو عالم الطب للملاعب، ذول جهال لازمين كاميرات. اسباب المشاكل هم بالدوري العراقي عندهم بيجات ينزلون كمصورين، هم كذب، لا مصورين ولا هاي. ونريد معاقبة شكو واحد يطب بكاميرا كذب للملاعب العراقية، يصيحون شلع شلع كلهم حرامية. لا، الاتحاد العراقي اتحادنا زين، المدربين كلها زينين، وما نعتب على اي واحد، بس نعتب على بعض العالم جاي تسوي طائفية للمنتخب العراقي وجاي تحكي وتقول المنتخب اسم العراق يشرف اكبر واحد. ونبقى احنا والله يحفظ القوات الامنية والحشد المقدس والشرطة الاتحادية والجيش العراقي، كلها للطائفيه، اليزيديه، المسيح، الشيعة، السنة، كلنا اخوان. والله يحفظ العراق من شماله. على الكينج، اني كرجال صغير كمشجع المنتخب العراقي، بس ما سوء لا المهدي ولا الكنكن. تحياتي لكم.